بردات جديدة بالكرتون ما مستعملة، معروضة ب 135، يقول نهايتها على 130، جديد ما مستعمل. هنا موجود كل جمعه هذا مكانه، يجي من الخميس العصر حد الجمعة ثاني يوم. هاي جاي يشغلون بيها هسه، هاي يشتغلونها 130 نهايته. هذا اللحفان عليه 15، وهذا دوشك، وهذني على 20. درجة 30 سعره، والله أصغر منه ب 25. هذا الشحن ب 90. ها؟ اذا اقول سعر هذا هاي الطفل، هاي الكبار. اي لا استاذ. هاي السماور على ايش قد؟ شوف هو ما يطلع. لا عوفه لعد. يلا. ما نصور ليش؟ هذا راضي فيها. ايه استاذ سعد، شلونك؟ حبيبي الله الغالي. يخليك. هذا جد قياس استاذ حسين. سعد، هذا موديل جديد، شغل تفصال 3 امتار. شغل جديد هذا؟ ايه شغل، لا مو تفصال، full واحد على واحد. 3 امتار. 3 امتار، سنقه متر ونص. سنقه متر ونص. هذا مرمر السنق ماله. هذا شلون سعره؟ هذا ب 800. سعره 800,000. إيه. وهذا جد قياسه؟ هذا هم غير موديل، هم 3 امتار. هم 3 امتار. سطح مرمى وسنقه مرمى. بس هذا غير موديل، هذا غير موديل. نعم، هذا يصير سطحه مرمر، يختلف عن هذا، هذا بدون مرمر الفوق. هذا بيش سطح المرمر؟ 750. هذا يصير سعره 750. بعد ايش عندك؟ عندك هذا الوان؟ مترين موديل جديد. هذا مترين وسنقه باب متر ونص. السنق متر ونص. أي. ثلاث بيبان مجر، باب ماسواني. هذا شغل تفصال استاذ سعد. اي. لا مو درجه لا ياخذ الزبون. رجل ستيل. بيش هذا المترين؟ 525. 525. وعندك هذا اللون ماله عندك هم مترين تعليق؟ هذا التعليق. اي. هذا 450. 450 مترين تعليق هذا. مترين وسنقه متر ونص. وسنقه متر ونص. وهذا اللون هذا اللون الثاني. الثاني المترين. حتى الطبعة مال المرمره مالته حلوة. استاذ سعد، تعال شوف الشغل ماله، طلع الظهر ماله. شوف هذا مترتين، هذا مترتين والسنقه متر استاذ ونص. سعد، طلع الظهر ماله، شوف كله بوري داير ما داير. الشغل ماله تون، شغل تفصال، ماشي، شغل تفصال. نعم. هذا شو قياسه؟ هذا اثنين ونص. هذا مترتين ونص. سطح مرمر وسنقه مرمر. سطحه مرمر. نعم. والسنق هذا مالته؟ هذا السنق مال استاذ سعد، ثلاث بيبان يجي مجر، أي. باب ماسواني، ما حد يخلي بالسنق هيك. اي. هذا ليش؟ سعره 750. 750. هذا المترين. هذا المترين، نعم. هذا الالوان مالته. الالوان هذا والموديل. اثنين ونص. استاذ سعد، هو على الطبقة مالته السوق كله بالعمل. لا مو تفصال لا ياخذه، شغل لا مو full لا ياخذه. عاش سيدك. تعاك وياه. أي. هذا مترتين ونص. مترتين ونص. شرط المشتري خليه يصعد فوقه. سطح هذا مرمر وسنقه وياه سنقة متر ونص مرمر حبيبي. هذا 3 امتار. هذا 3 امتار. اي هذا موديل، يعني هذا كل موديل واحد. اي. هذا 750. 750. 3 امتار، سطح مرمر، سنقه مرمر. هذا الموديل الجديد 3 امتار. هذا العنكبوتي، هذا كلش حلو. سنقه متر ونص مرمر. الثاني هذا شو قياسه؟ هذا موديل هم الجديد قلنا به. اي. هذا مترتين ونص. مترتين ونص، موديله حلو وسنقه متر ونص همينه. سنقه متر ونص، سطح إيه. مرمر وسنقه مرمر. نعم. شغل تفصال واحد على واحد، لا مو شغل تفصال لا ياخذ الزبون. عاش سيدك. هذا لون وهذا عندك لون، عندي به هواي الوان. نعم. كله مرمر. حتى اللون اللي طلبه الزبون هم عندك تقدر تفصل له. اقدر افصل. او او افصل تفصال حسب القياسات اللي حسب يريدها. القياس يشتغل لك. نعم. شغل لا مو تفصال لا يقتنع به الزبون، شغل تفصال واحد على واحد. نعم. هذا بس صور الملحق ماله، شوف بس صور خلينا الملحق. نشوف الملحق ماله. شوف الشغل ماله، الله شاهد، شغله تفصال واحد على واحد، درجه اولى هذا. هذا القياس ايش قد؟ هذا موديل جديد مترتين. ناقص صورنا موديل، هذا موديل، هذا مترتين، هذا single متر ونص. متر ونص، اي. هذا سعره 525. عندي بعد بيلوان. 525. هذا عندك ثلاث هذا الشبح أمتار؟ المحدد 3 امتار. الشبح يسموه هذا. هم بيلوان. هذا لون وهذا لون وبعد بألوان. وياسين متر ونص مرمر. بعد ياسين متر ونص مرمر. بيش هذا الثلاث هذا امتار؟ شغل تفصال نهايته ب 300، ب 800. 800,000. نهايته ب 800. هذا ارضي وملحق تعليق هذا. هذا كله مرمر. والسطح يصير ماله ارتفاع مرمر. عالي. نعم. الملحق ماله يصير ارتفاع عالي. عالي. الارتفاع ماله متر. ارتفاع الملحق كله ماله متر مرمر. ويصير تعليق، نعم. وهذا الموديل الثاني. وهم عنده بعد بالوان. وبعد بالوان، هذا يصير كله سطح ماله مرمر. والسيق مرمر. نعم، والسنقه متر ونص مرمر. نص مرمر. اي. اي، سطح مرمر والسيق مرمر، يصير ارتفاع متر. بيش هذا؟ 725. هذا 700 قفله من الاخير. نهايته 700. كله مرمر. مكان حسين موجود قبال مجمع جبل علي، حسين العقيلي. شارع الخدمي. نعم، الشارع الخدمي مال سوق النهضه جو الجسر. يم المعارض. هاي الكرينات قريب على المعارض السيارات، ومتواجد يوميا كل ايام الاسبوع من الصبح الى 5 العصر، موجودين كل ايام الاسبوع. هاي الكرينات والرافعات جبل علي، وبالضبط قبال حسين العقيلي. انس شلونك؟ حبيبي استاذ سعد. الله يسلمك. هاي اغراضك بالات؟ كله باله. باله امازون مو؟ إيه. هاي جوستيكات على ايش قد اني؟ joystick عندي ب 15. هذا Play 4 مو؟ هاي مال Play 4. إيه. 20,000 سعره. هاي ب 20؟ اي. وهذا مال Xbox؟ هاي 10,000. 10,000 دينار هاي مال Xbox. وهذا مال بوبجي مو؟ اي، سعره 20. 20. كيبوردات على ايش قد؟ 15، ب 10، ب 20. والسماعات؟ سماعات كل شيء بسعره، عندي ب 20، عندي ب 25، عندي ب 15. كل هذا اصلي مال باله. كله اصلا على ضمان انا. إي. كل جمعه هنا، وعندي توصيل من البصرة للاربيل. وعندي محل باسواق مريم بالزعفرانيه. مال بالات من كله باله وضمان. جد رقمك؟ 077 0961 5955. مشكور حبيبي. حبيبي استاذ سعد. هذا البروجيكتور، هذا العارض السينمائي. هذا 30,000 سعره. 30. كله جوا السوق احنا نبيع. اي، الله يرزقك. حبيبي استاذ سعد. حسون شلونك؟ على الجنب قليله 50. والعارضات هاي؟ على 200. مشكور عيني. مرة. يلا بالعربة. كل حاجة كل حاجة من ذني بألف بألف. بلاش. هلا، شلونك؟ شلون صحتك؟ هلا حبيبي. هذا مبلغ، هذا مبلغ. حاجة 500، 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 حاجة. هاي التريات، البراكيتات، جداريات، ذني زوج ب 15، يعني اثنين قطعتين يعتبر زوج يسموه. هذه حلوه، هاي صورها. اي، هاي حلوه صورتها. كلش حلوة هاي. 15,000. اي، ويا قلوبات مجانا. الا بالطرف. اي، اللي يجي يقول سعد جواد. اي، ان شاء الله ويا كل زوج من هاي يقول قلوبات مجانا هديه، اذا يقول انا جاي من طرف سعد جواد. موجود وين؟ معرض النهضه، نهاية السوق، كل جمعه موجود هناك. هاي اسعار اختلفت. هسه الهاي تختلف اسعار، بيش هنا صارت هسه؟ هاي هنا زوج على 25. زوج ب 25. ابو الغزال زوج 20. وين هذا ابو الغزال؟ هذا ابو الغزال هذا. هذا؟ هذا عندك المستوج، هاي قطعه وبعد قطعه 50. 50. اي هذا واحد وبعد وحده وياه هذا اللي ورا زوج 25. 25. إي. هذا اللي هنا على 20 الزوج، على 15. مشكور عيني، مشكور. مثل ما قلت كل جمعه هو موجود هنا اقبال هاي نور الحسن، معرض مال السيارات مال النهضة بالنهاية. بيش هذا الزوج بيش؟ عيني هذا زوج 20. هذا ب 20 الزوج. السلام عليكم، هذا بيش؟ هم على 20. ايوه تاخذني النومة. الله يسعدك. وهذا خلاطات جديد. بيش هذا الخلاط؟ هذا 20. ب 20. 21. بدل بدل بطاريته. شو البطارية ما فيها مثل. هذا البايسكل سعره 200، هذا مال التوصيل. هات السلام عليكم، شلونك؟ هات شلون صحتك؟ هاتي. السلام عليكم، هات شلونك؟ هات الله يسلمك. هاي عارضة مال الشباس في المحلات، يقول واحدة ب 75. لكن عندها مجموعة صغار وكبار. هاي صغيرة، هذا حجم الأكبر منها 6000 دينار. هسه ما وقع. درجة أولى 10,000 دينار صامدة، 10 متر شفاف 5000 دينار صامدة.